down. Okay. طالع. اسامه. هاد ما بيروح. هذا نفس اللي حطه على ايه السياره. ما بيروح. Why would he do that? اه والله خليه يشتري لي طاولة جديدة، قسما بالله اطلع كل دولار من هالفيديو. What? يعني طبعا يعني بتوقع الطابق هذا يعني بكون عملنا فيه الواجب. عملت في الواجب، كتر خيرك. طلع الدرع، درع يا صراحة الدروعه كنت بدي بخهم كمان. والله بخيت راسك اقسم بالله. تعبوا علي امبارح بخهم هدول. هلا خلينا نرجع نطلع على كتر خيره، ها؟ المفضل. Oh my God. المطبخ والاوضه هون. No, no. صار سكر بس. لا. No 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 no, oh God, no. لا. لا. مو هاد. هناخذ ملح ونحطه. ليكون حيوسخ لي الخزانه. I swear to God تعبت تعب بهالخزانه انا وعم رتبها. لا عن جد عم بحكي، ما حاحكي معه بحياتي، حخليه. كثير شيء بضحك. عم بسكر. خلط السكر مع الملح. كان في سكر تحته؟ طب شو ما عاد فيني استعملهم؟ والله عم يرتفع ضغطي يا اخي، ليه هيك؟ على فكرة هذه غلاظه. اي صارت، اي صار borderline زناخه يعني. Okay. ننظف المجلى باصابع. هلا اكثر من وصفه يعني لتنظيف المجلى، وواحدة منهم هي هيك، بتجيبوا اي نوع صوصين من البراد، الشطه يمكن منيح، بتجيبوا كمان مثلا نوع كاتشب بتحطوهم هون بناء على خبره العلماء والخبراء. هذا هيك بتحط اول شيء كاستين من هي هيك، بتحطها على المجلى. شو زنخ؟ بعدين بتجيب كمان شوي منه هيك. بعدين بس تحس انه كترت بترجع انه يعني بتحط كمان شوي. كيف؟ بعدين شو زنخ يا أسامة؟ شوية كاتشب هيك، بتقول بسم الله، بتعمل هيك. في شغله ثانية اختلفوا عليها العلماء، بس انا الصراحة يعني شكله انه منيحة، واللي هي هيك بتاخذوا بيضة ويعني كيف بدي لكم تعملوا لها. يا بعدين نخلط. يا سلام. Ew. شوفوا. That's so زنا- disgusting. هي كلها حتزنخ لا المطبخ. حتى دخل الزيوت. Oh my God. اخ، وش اللي حيصير فيي انا؟ هلا صار دور هي الاوضه، حاسس انه يعني لازم هيك هي، لا لازم اقلبها. 2 hours later. هي بعد ما تم قلب كل شيء يعني. لا. شوف اهم شيء يعني التفاصيل، هي قلبتها، بس اهم شيء يعني كثير التفاصيل كثير مهمه. That's not funny. حسيت هي شوي مشوبه مره، ف نفتح الغرفة هيك. شو عم يعمل هذا؟ يعني okay، هلا الطابق الثالث هون عندهم اول اوضه. لا. No, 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 اول no. شيء لا. هذول مضروبين كانوا مصفدين. لا. هيك هيك، oops، ما بعرف شو صار بالغلط. هي عم بحسسكم يعني هيك اليوم، ما بعرف شو عم بحب الاشياء المألوفة. So غليظ. حتى دخل جوا الدروج. Okay بكفي هيك. هي والله من فوق درج. هي خزانتي، هي يعني هذا طرفي في الحياه. هيك عامل له oops. بعدين هدول هون في غرفة ما نفسي. مو معقول. ما خلص. ما خلى شيء، ما في شيء ما مرق ما فكر على فيه. فكرة دائما اسامة عم ينقال عنه بالكومنتات انه هو بياخذ كل شيء يعني زياده، مثلا المقطع تبع المطعم راح يعمله بالمطعم، الفيديوهات الثانية كلها بتزيدها وبيعملها maximum، بس ما توقعت فيديو البيت يعمله maximum. شو انه زنخ. لا يا اخي شحات يا اخي. ناخذ هي الثانية هلا. يا ويلك اذا فتت بالاوضه تبعي. ناخذ هي بنحطها. Okay ممتاز. يا اخي هدول شهاداتي، شهاداتي. ما حدا شاف شيء هي. والله يا أسامة لو رجعت- لا بتعرفوا الخصوصية ما حفوت عليها. كتر خيرك. يعني بس هيك على السريع. لا. Sorry daddy, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. روح. Okay بس خلص. Okay طبعا حكيت لكم انه نعطي الفيديو حقه دائما، فبمحل الحمام. هدول جبتهم جداد من افخم نوع. هذا كل شيء خربه، تذكرتي لي افخم نوع بالمحل. مين اللي ما فوق وجهك؟ شو قال؟ والله صار لها تغير ديكور وجهك والله. معك حق. Oh my God، حتى الزريعه. اهم شيء، اهم شيء التفاصيل، اهم شيء يا شباب، اهم شيء التفاصيل. والله اللي يطبخ وشك والله. هي الكاتشب شطه، الخلطة اونلاين للتنظيف منيحة كويسة. ايه مش حتى هيدا قلت طلع كيف فاتح الابواب. ما حتى سكاكين ما خلى. اوه يا سكاكين. اصاله حتضبه، سمعت شو قال؟ شو قال؟ قال اصاله حتضبه وتضب عيشتك الهي. والله يا اسامة لو ما كان مرتب الفيديو باخر هاي، لا يا ويلك يا سواد ليلى. جد انا حاسه حابكي بس عم بضحك، يمكن جنيت. اوه ما كان، لا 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 no، حسان اللي يعمل فكرة. اول شيء فكرت فيها اسمع بابا منك انا اصلا عندك خلنا نروح ابوك وامك بابا منك. شوفوا كثير ظريف يا اخي، كل ما اطلع علي بتوتر. حتى هون ال toilet paper. يا كل محل، كل بيت، كل بيت، كل بيت. ايوه نعم عليك كاراتيه. محمد زين الدين. نسوي شيء فوق. طبعا يا حبيبي ثلاث طوابق، وهذا بلال بكون اخوه لا What؟ وساعدني طبعا اصاله. بلال ساعدني كثير بالصال. يا اخي شكل البيت غير هون. اصاله بلال ساعدني كثير بالصال. ما تقوصني اصلا. حبيبي.